كيف عجبني هذا البرودوي قال لك هذا للناس اللي يشخروا شغل هذا الاخر يديروا هذا شو يولي يتنفس من هذه القعره الصغيره هذه شغل هذاك ايماجيني الصوت كيف يولي ايماجيني هاك هو عنده في 8 يشخر بزاف شغل ويولي يخرج الصوت منه لا هذا شغل كارثه هذا راه قنبله نوويه ينفجر فيك هذا لو كان تحط لواحد انسان يشخر تحط له هذا راه ينفجر فيك عادي